عقلي كل ما فيه نفس السؤال، ليش اقوم من التخت خليني جوا الحلم، ما الحياة اسهل تحت للحاف والمخدة احلى حضن والسقف هو السما. لسه ما وصلت لاوقف، ما كل اللي حوالي صار اليوم بقرف زي ولد عم بيصرخ وانتي مش طايق ولا حدا من البشر، زي ما الليل ما بيكره ضوء القمر من ضوء التلفزيون بيطلع لك نفس الخبر. ما الوباء اليوم انتشر، الغباء اليوم انتصر، شو فكرك انت فاهم يلي صاير حواليك؟ جوا البيت في اسرار ما بتشوف عينيك. صرت احكي مع حالي عن قليلي بفهم حالي شو مالي بدون ما حتى اسال او كمان اقول. هالكون مسكون بالجن هني تركوا الفانوس عم تسال طلباتك ليش دلوا افكار. فكرت شو عملت او دورت على الاعذار، ولا السبب انه اخترت الفشل يا حمار. مرسومي على وجوه الف واحد كل يوم عم بشوف لوين بينزل الانسان تحت الارض، صار اليوم عم بينافس الشيطان. ناولني هالارجيل اتركني مع الدخان، خليني طاير عايش باحلام، طاير برجع الى الامام.